تعال يا كريم بسرعه. ايه ده؟ انت رايح تصلي الجمعة ولا ايه؟ نزل اصلي الجمعه بالليل. امال ايه ده؟ تعال، عايزك تشيل الكرسي ده معايا نوديه الناحيه التانيه. ليه نعمل كده يا ليه؟ ابني عشان الزار. زار؟ هي جابت كده؟ بس حلوة فكرة الزار دي. الناس اللي هيعملوا الزار جم. استنى. ايه ده؟ دول شرموفرز. شرموفرز؟ هو انتوا بتوع الزار؟ ايوه. اتاري بقى ايزي ماما ميا ايه دي تعويذه واحنا كنا فاكرينها اغاني. ايزي ماما لا, لا انت هتبدا دلوقتي ولا ايه؟ استنى. السلام عليكم. وعليكم السلام، اتفضل. استنى احنا عندنا ايه؟ احنا عندنا 6 ارواح مطلعين عين اهلي. هما هنا. لا هنا. لا برضو. هما 6 مش كده؟ يا اور، ما انا لسه قايل لك انهم 6. انت هتعمل مسرح يعني؟ طب بلبسهم؟ هتفرق معاك ايه؟ هو انت خالتهم؟ انت خايف تطلعهم ملط في الشارع يعني؟ ارجوك ساعدني. ارجوك ساعدني انت.